شفت اخر فيديو عند فارس؟ تعال اقول لك ازاي تعمل نفس الستايل ده من الصفر على افتر افكت. شفتوا التجمع اللي صار على سبيد؟ اللي بيحزن انهم هذول فئة كبيرة من شبابنا، شباب المسلمين اللي المفروض يكونوا عزيزين بالاسلام وعندهم كرامة واتزان. اول حاجة معانا هنجيب نفس الفيديو اللي احنا هنعمل زيه، هنبدأ بالخلفية ونعمل نيو سوليد وتضيف عليها 4 color gradient. تخلي الفيديو ده فوق وتسحب نفس الوان الخلفية اللي في الفيديو، وهتخلي منهم نقطتين درجة افتح من اللون الاساسي. واول ما تروح على الافكت هتبتدي تعدل مكان النقط دي بالشكل المناسب معاك او الشكل الموجود في الفيديو، وهتطلع زي كده معاك. ونروح نجيب نفس الصورة بتاعت سبيد. وبالمناسبة هسيب لك لينك البروجكت كامل في الوصف بتاع الفيديو، او تبعت لي على الانستجرام وابعت لك على طول ان شاء الله. بعد ما خدنا الصورة هنبتدي نعمل عليها ماسك. تروح على اداة الريكتانجل تول وترسم ماسك عليه بالشكل ده، وهتعمل كنترول الت هوم كنترول هوم، وهنضيف دروب شادو خفيف للصورة، وتعلي في السوفتنس والديستانس تقللها خالص زي كده، وتحدد كل العناصر وتفعل 3D وتعمل نيو كاميرا، وتضغط كنترول الت شيفت واي تعمل نال جديد، تفعله 3D وتربط الكاميرا بالنال. خلينا بس في البداية نصغر حجم الصورة شوية من السكيل، وتضغط كنترول تي تكتب نفس الكابشن وتغير الفونت واللون شبه الفيديو. ممكن نضيف له دروب شادو خفيف شبه اللي ضفناه للصورة. وعشان تعمل نفس الانيميشن اللي هو عمله للتكست ده، وهنا عندك خيارين، اما تعمل الانيميشن بتاعك بالتكست ايف وتضغط هنا وتعمل ووردز وتعدل البوزيشن والاوباستي، او هتضيف البريسيت اللي انا سايبه لك في الوصف بتاع الفيديو وهيطلع معاك بالشكل ده. خلينا نفعل النص 3D ونظبط حجمه، ونخلي اللاير بتاع التكست تحت الصورة، وعشان ما نتلخبطش هنسمي العناصر بتاعتها. ونروح على النال اللي احنا عملناه نضغط حرف بي، وهنعمل كي فريم على البوزيشن، وهنتحرك قدام شويه ونعمل زوم ان بالبوزيشن، وتحدد الكي فريمز وتضغط F9 وتعدل الجراف بالشكل ده. ممكن نسرع الجراف شويه في الاول، محتاجين نعلي الكيرف ده اكتر. تمام، اظن كده مناسب. شفتوا التجمع اللي صار على سبيد؟ هنيجي هنا ونعمل نال جديد ونفعله 3D ونربط نال واحد بنال اتنين، ونفتح البوزيشن نحط كي فريم قبل نهاية البوزيشن التاني لان مش عايزين الحركة تقف، ونتحرك لقدام شوية ونرجع شوية للبوزيشن زي كده، حاجة بسيطة، ونضغط F9 ونعدل الجراف بتاعهم بالشكل ده. وهنيجي عند اعلى نقطة فيها الجراف زي كده، وهنقطع اللاير بتاع الصورة والتكست ونحذف الجزء التاني ده مش عايزينه. ممكن نسرع الجراف شوية ونقرب الكي فريمات من بعض. انا بصراحه مش لاقي نفس الفيديوهات اللي هو ضافها، بس خلينا نكتفي مثلا بالفيديوهات دول ونروح عليهم ونعمل لهم ماسك بالشكل ده. هنحدد التلاتة ونفعل لهم 3D ونبدا نظبط حجمهم في نفس الاماكن زي كده. وهتعمل نال جديد وتفعله 3D وتربط نال 2 بنال 3 وتبتدي تعمل زوم خفيف على الصور، تعمل لهم ايز ان ايز اوت وتعدل الجراف بالشكل ده. وده شكل اول مشهد معانا. شفتوا التجمع اللي صار على سبيد؟ هنيجي نضيف زي ما هو ضاف في الفيديو هنا علامة تشغيل الفيديو، وهنوقفه اللي هي زي كده. نروح نجيب نفس الصور من فلات ايكون مثلا، هنحمل حاجة زي كده وكمان حاجة زي كده، نروح ناخدهم على الافتر افكت ونفعل لهم 3D ونضيف عليهم افكت الفيل عشان نغير اللون، نخلي لونهم ابيض. خلينا نجيب التاني برضو نعمل لها نفس الافكت، نفعل 3D ونضيف نفس الفيل عليها، وهنحمل صورة سهم ماوس زي كده وناخدها برضو على افتر افكت، نفعله 3D ونصغره شوية، وهنجيبه نعمل له انيميشن بسيط. نفتح البوزيشن ونضغط شيفت تي عشان نفتح الاوباستي، نحط عليهم كي فريمز نسبقهم شويه. هنيجي عند البوزيشن وننزله لتحت خالص بره الفيديو ونخلي الاوباستي صفر، ونيجي عند الكي فريم التاني بتاع البوزيشن ونبعده شويه ونعدل الجراف بتاعهم بالشكل ده. ممكن ما تعدلش الجراف بتاع الاوباستي او تخليه زي كده مثلا. وهنيجي هنا عند علامه البلاي بتاع الفيديو نضغط حرف تي، نعمل كي فريم على الاوباستي ونطلعه قدام شويه ونخليه صفر في البدايه. ولحظة الكليك بتاعت الماوس هنفتح السكيل نعمل كي فريم ونيجي عند نهايته ونخليه 0 ونعدل الجراف بتاعه بالشكل ده زي كده. اعلى نقطة في الجراف تكون في الاخر. ونروح نفس الكلام على ديت، هنفتح السكيل بتاعها ونحط كي فريم ونسبقه شوية ونقف عند بدايتها خالص وهنخليها 0، ونعمل عكس الجراف التاني اللي احنا عملناه بالشكل ده. ممكن نعمل نفس الحركة للماوس، نفتح السكيل بتاعها ونحط كي فريم ونيجي عند لحظة الضغط نصغرها شوية، نرجع ناخد نفس الكي فريم التاني نحطه في النهاية هنا ونعدل الجراف بتاعهم بالشكل ده. ونيجي عند أول نقطة بتاعت الجراف الأول هنطلعها فوق بالشكل ده بحيث تعمل حركة ارتداد للماوس نفسه. نخلي دي ننزلها تاني عشان طلعت معانا. ممكن تعدل عادي نفس الجراف ده بالفاليو جراف هيكون أسهل عليك.
نظبط بس مكانهم ويبقى معاك بالشكل ده. واخر حاجة في المشهد ده هنعمل adjustment layer ونضيف عليها CC length ونعمل كي فريمز ونضغط حرف يو. لحظة الضغط هنزود السكيل شوية، ولحظة ما يرجع هنا تاني هنرجع نفس الكي فريم، ونعدل طبعا الجراف بتاعهم. وتروح على اي فيديو هنا من اللي انت ضايفهم وتضيف عليه افكت اللومتري كولر. تروح على البيزك كوريكشن عند الساتوريشن، تعمل كي فريم، تضغط حرف يو، تطلع قدام شوية وتخليه زيرو، وتقف عند اول كي فريم وتاخد نفس الافكت وتروح تطبقه على الثلاث فيديوهات. بس خلينا نعدل مكان الكي فريمات بحيث اول ما الضغطر يتعمل ساعتها هيبتدي الفيديو يبقى ابيض واسود. فخلينا نروح على التلاتة ونضغط حرف يو، ناخد كل الكي فريمز ونروح نعدل مكانهم زي كده. ممكن نسرعهم شوية او ممكن نخليها تبدأ من مثلا هنا كده بالشكل ده. وهنعمل نال جديد ونفعله 3D ونربط نال 3 بالنال 4 ونروح نفتح البي نعمل كي فريم ونيجي هنا مثلا نرجع بالشاشة خالص نحدد الكي فريم ونعدل الجراف بتاعهم بالشكل ده. خلينا نقرب بس بتاعت السي سي لينس عشان نبوظ الشكل. وهنا احنا هنعمل نيو سوليد عشان الخلفيه اللي ورا دي، بس مش محتاجين نضيف عليها الفول كولر جريد. يعني ممكن نسحب نفس اللون على طول من الخلفيه لان هي مفيش تغيير الوان فيها. فاحنا هنعمل نيو سوليد ونروح على الاي دروبر نسحب نفس اللون الخلفيه اللي هو ابيض ونفعل لها طبعا 3 دي ونخليها تحت الفيديوهات وتحت كل حاجه. هنا هتبقى الحركه معاك زي كده. وهنكتب فوق نفس التكست اللي هو كاتبه هنا، نفعل له طبعا 3 دي ونروح نغير نفس اللون اللي هو ضايفه. هنقطع التكست من هنا ونحطه فوق الصورة بالشكل ده ونخليه عادي من بداية هنا مثلا. هو كده مش هيظهر لانه هو بره الكادر، اول ما الكاميرا ترجع هو هيظهر معاه بالشكل ده. تروح تعمل نال جديد، تربط نال 4 بنال 5، تفتح البي، تحط بوزيشن، تحط كي فريم، وتروح هنا تداوم على كلمة شبابنا. والخلفية لو ظهرت معاك سودا من الحواف زي كده تروح على الخلفية البيضة بتاعتنا ونروح نضيف عليها افكت الموشن تايب ونعدل في الويتس والهايت، مثلا نخليه 200 و200، مش هنحتاج اكتر من كده. ومش لازم برضو تفعل ميرور ايدجز عليها لانها كده خلفيه زي. هتيجي عند اعلى نقطه جراف عالي فيها زي هنا وتروح تقطع التكست بتاعك وهتحذف كل الكلام ده وتخلي شبابنا بس، هيبقى زي كده معاك. كبيره من شبابنا، فئه كبيره من شبابنا، كبيره من شبابنا. ومع قطعه التكست هنا اللي هي اعلى نقطه للجراف تروح تقطع الفيديوهات اللي انت ضفتها، ونفس الكلام مع الخلفيه وباقي العناصر اللي هي في المشهد الاول عشان يطلع المشهد معاك زي كده. هذول فئه كبيره من شبابنا، هذول فئه كبيره من شبابنا. وتعمل نل وتفعله 3 دي وتاخده تربطه بالتكست بس، تربط كلمه شبابنا اللي احنا ضفناها اخر واحده تربطها بالنل، وتفتح البوزيشن، تحط كي فريم، تطلع قدام شويه وتنزل التكست بالشكل ده. فنعدل الجراف بتاعه. وعشان تعمل نفس الحركه اللي اتضافت للتكست معانا هنا اللي هي زي 3 دي او كده، فئه كبيره من شبابنا، شباب المسلمين، تروح على الافتر افكت عادي وتعمل نل وتفعله 3 دي وتربط نفس النل اللي هو نل 5 بنل 7، وتربط النل بتاع التكست بي اللي هو نل 6 نروح نربطه بنل 7، ونفتح الترانسفورم. كل اللي تعمل كي فريمز هنا على كل حاجه عشان لو حبيت تغير في اي حاجه اللي قبل كده ما يبصش معاك. تحرك قدام شويه وتظبط الواير روتيشن بالشكل ده. كمان ممكن نعدل شويه من البوزيشن وتروح تكرر نفس التكست ده وتخليه من على البدايه هنا، تغير مكانه وتكتب المسلمين، تعدل في الابعاد بتاعته زي كده، تعدل الجراف بتاع الحركة بالشكل ده. نسيت اغير بس التكست بتاع شبابنا، خلينا نغيرها. هنيجي هنا عند كلمة شبابنا ونقطع من الاول هنا ونخليه دي شباب على نفس التكست اللي هو مربوط بالنل عشان مكانه ما يتغيرش، يبقى زي كده معانا. شبابنا، شباب المسلمين، شباب المسلمين. طبعا مع الموشن بلور الشكل هيبقى احسن بكتير. وهتيجي تعمل نال جديد، تفعله 3 دي وتربط نال ده بيه، تفتح البي وتعمل كي فريم وتخليه هنا وتتحرك هنا للجنب خالص كده. وهتيجي تعدل الجراف بتاعه، ممكن نعدله عادي من الفيلو من هنا. كبيرة من شبابنا، شباب المسلمين، اللي المفروض يكون مسلمين، اللي المفروض يكون. والصورة اللي متضافة هنا هي صورة معمولة بالاي اي. كل اللي هتعمله هتاخدها مثلا سكرين زي كده وتروح تقول للاي اي يعمل لك شبهها بالظبط. هتلاقيه طلع لك صور زي كده، ممكن تاخد اي واحدة منهم عادي. خلينا ممكن ناخدها عادي على برنامج الصور العادي ونروح نفرغ الخلفية من اللي هو الاي اي ده، نعمل لها ريموف وناخدها نضيفها على افتر افكت بالشكل ده ونفعلها 3 دي. طبعا نضغط كنترول الت هوم كنترول هوم ونكبرها شويه ونخليها زي كده مثلا. هنا في غلطه انا عملتها ان انا ربطت النل اللي انا كنت رابط بيه التكست ربطته بالنل الجديد، فلا احنا نروح نجيب نفس النل اللي احنا كنا رابطين بيه الكاميرا اللي هو نل 5 اخر واحد عملناه ونربط بيه نل 9
ممكن نجيب صورة الاشخاص هنا نعمل لها احنا حركة في البوزيشن، نحط كي فريم نثبته هنا ونخليها من اول هنا بره الشاشة، ونعدل الجراف بالشكل ده ويطلع معاك زي كده. هذول فئة كبيرة من شبابنا، شباب المسلمين اللي المفروض يكونوا عزيزين تمام. نعمل نال جديد ونفعله 3D ونربط نال 9 بنال 10 ونفتح البوزيشن، نحط كي فريم وتحرك قدام شوية وتعمل زوم خفيف، ونيجي هنا مع حركة الزوم خلينا نقرب الكي فريم زي كده، ونيجي هنا مع حركة الزوم هنا نعمل تكست جديد ونكتب نفس التكست ونسحب نفس اللون اللي في الفيديو ونفعله طبعا ال 3D ونظبط حجمه كنترول الت هوم كنترول هوم، وتروح هنا على التكست وتعمل نيو نال جديد تفعله 3D وتربط التكست نفسه هو اللي بالنص، تروح تفتح البي تضغط على البوزيشن وتيجي هنا تعدل مكان الكلمة زي كده، خليها مع بداية أول شخص هنا، تعدل الجراف بتاعها بالشكل ده، وتيجي من أول هنا في أعلى نقطة في الجراف تقطع النص بتاعك وتغير الكلمة، هيطلع زي كده معاك بالإسلام وعندهم كرامة. ونفس الكلام مع بقية الكلمة، تيجي عند هنا مثلا تقطع النص ده، هتيجي مثلا هنا بس هتعمل دوبليكيت تقطع بدايته، وتيجي عند من اول هنا مثلا تحول الجنب شويه وتغيره. عندهم كرامه واتزان وعندهم كرامه. وهتعمل نال تاني وتيجي عند نال 10 وممكن تعمل نال جديد عادي، بس هنخليها مثلا نروح عليه ونحط كي فريم، ونيجي هنا اول ما الكلمه تنزل هنعمل حركه خفيفه في الكاميرا زي ما حصل في الفيديو زي كده مثلا، ونتحرك مع التكست اول ما يتغير مثلا هنا هنتحرك برضو معاه زي كده، ونعدل الجراف بتاعهم نحدد ممكن كله نروح نعمل نفس الجراف من فلو. عزيزين بالإسلام وعندهم كرامة واتزان، الإسلام وعندهم كرامة واتزان، ويطلع زي كده معاك بالإسلام وعندهم كرامة واتزان. طيب احنا لحد هنا شرحنا كل الافكار اللي ممكن تحصل في الفيديو اللي انت ممكن تطبقها عادي على باقي الفيديو، وهو بقيه المشاهد زي مثلا حاجه زي كده AI مثلا برضو هتتعمل تروح توصف نفس الحاجه ال AI. فهنوقف شرح لحد هنا لان زي ما انتم شايفين بسجل بقالي تقريبا ساعتين، واسيب لك ان شاء الله في وصف الفيديو البروجكت كامل بكل الملحقات بتاعته، او ممكن تبعت لي على الانستجرام وهبعت لك برضو على طول. ولو عجبك الشرح ما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتقول لي رايك في التعليقات وحابين نشرح ايه الفيديو الجاي، وطبعا هتفعل موشن بلور على كل عناصر ودي النتيجه النهائيه معانا. شفتوا التجمع اللي صار على سبيد؟ اللي بيحزن انهم هذول فئة كبيرة من شبابنا، شباب المسلمين اللي المفروض يكونوا عزيزين بالإسلام وعندهم كرامة واتزان،